ياب، لقيت بس كارتونه واحده. شو تريد نلم؟ والله ياب ما اعرف. لملم، بدي لملم. هاي شبيك ياب؟ يا ضايج؟ والله ابني ما اعرف شو اقول لك، بس هيك ضايج، مختنق. ابو العبيد، لا تضوج، والله راح نسوي احسن من هذا المحل ب10 مرات، انا متاكد، وما حد يصير صاحب فضل علينا. ابني، هذا المحل صار لي بيه عمر، يعني والله ما دهي هيك عفوا المحل. فدوه صار. الك. الله كريم. انا مو قلت لك ابو العبد خط احمر؟ ليش تصغر لي قدام الناس؟ يعني هيك صارت؟ تضربني من ورا واحد غريب؟ اضربك واطيح حظك. الرجال واقف لي وقفات، لا انت ولا اخوتك واقفين لي اياها. واقف لك وقفات على عيني وعلى راسي، بس المحل انا اريده. ابو العبد قافل وعاف المحل، اريد اعرف انت شلون راح تدبرها. حجي، الله يخليك، بس اعطيني مفتاح المحل وعوف الباقي علي. زين، اقول لك يابا، غير واحد يجي من يمهم يزرد البضاعه، لا يروحون يخونونا، ذولا ما يتامنون. مو لهالدرجه هاي، ابو نجم خوش ابو نجم. والله يا ابو، هذا الوقت حتى ثقه ما ظلت. كيفك انت بعد، بس الافضل يجي احد يجرد البضاعه. عبد، لا تلح، لملم غراضك، يلا خلينا نطلع. انا اعتذر ياب، هذا هو، انا بالنسبه لي غراض لمتها. هذا هو ابني، يلا خلينا نطلع، شعندنا باقي؟ هذا هو يابا، انا حروح اودي المفاتيح لابو نجم، بس مثل ما اتفقنا، الله عليك لا تضوج، راح نسوي محل احسن من هذا. السلام عليكم حجي، ابوي يسلم عليك، يقول ما قصرت، الله يقدرنا ان شاء الله ونجازيك. هاي مفاتيح المحل. تمام حجي، راح اخذ المفاتيح انا واروح اباشر. واخيرا المحل صار لي. واخيرا. يلا. فرحتي ما تنوصف. يلا، ان شاء الله الاناره وتعال افهمك على شغله. سولف يابا بسرعه، منين راح نبدي؟ هذا ابو العبد هسه راح اعلمه شلون يطردني من المحل. روح للايفونات، احسب لي كم واحد موجود. اي صار وتدلل. البارحه الليل كله ما قدرت انام على الطرده اللي طردني اياها. هاي ايش فيك يابا؟ دخل يطردك مره ومرتين وثلاثه. دحكي لي هسه هو وين؟ عوفنا من عنده. هاي عندك هنا 101 ايفون، كلهن جردتهم. شيل لي من عندهن 10 قطع 13، اخفيهن من الوجود. شنو السالفه؟ ليش يابا؟ هسه راح اقول لك ليش. السلام عليكم، شلونك حجي؟ قول شو تريد؟ حجي، الجرد اللي راويتني اياه يختلف عن الواقع اللي موجود بالمحل. اولا، نقص في ال10 قطع ايفون. اثنين، المحل فارغ من الاكسسوارات. انت صدق تحكي؟ اي والله حجي. ما معقول ابو العبيد يطلع منه هيك شيء. لا والله يطلع منه ونص، تعال شوف حال المحل، بحاله يرثى لها. روح روح، هسه انا خابره واعرف شلون اتصرف وياه. تمام حجي تمام، عود رد لي خبر، لان انا المحل ما اقدر استلمه هيك. اخوي، انا عندي فلوس خير من الله، بس اريد اعرف ليش يامن بهالطريقه؟ اخويا، هاي اوهام انت راسمها بدماغك، ماكو اب ما يحب ابنه. يعني انت برايك دي يسوي وياي صح؟ مسح شخصيتي ويلقى كل ما احكي سكتني. انت ايش فيك قاعد تزعل؟ هسه عوفنا من هذا الموضوع، انت تدري اخوك نجم ايش دا يسوي من ورا ظهرنا؟ لك هذا بطران، ليش شايف ناس مخربطه بحياتي مثله ما شفت، نهايته ابد ما حلوه وتذكرني. هذا الانسان لازم نخليه له حد، لا سامح الله اذا ابويا صار عليه شيء ياكلنا من الفش للفش. اي، اني هذا اللي اريد اوصل لك اياه، لان دا اشوف من تصرفاته يريد بس يبرز نفسه. يابا لا تضوج، والله راح نسوي محل احسن من عندنا، انا متاكد، معاملنا موجودين. تقول ليش تشرب؟ والله يا عبد ما اعرف، بس انا مقهور، صار لي 10 سنين بهذا المحل، لا يوم ولا يومين. وصي لي اي شيء. اخي، واحد ice latte، واحد اي شيء لابو العبد. نظيف، الله يخليك لامك. اضحك شويه يا حبيبي، دفكها شويه، شنو قالب وجهك چينكو؟ انا نجم يدق عليه، خير؟ الو، عين ابو نجم. لك انت مو عيب عليك؟ ما تستحي؟ انا تبوقني؟ شنو هو؟ انت تدري كم ايفون نقص بالمحل؟ فوق ال10. هاي فلوسي من اخذهن؟ لا، هذا الحكي غير صحيح، انا جردت المحل بيدي وطلعت، ما بي اي نقص. يقول المحل بينقص 10 ايفونات، سد التليفون بوجهي. اي يابا، بينقص المحل، انا حروح اعوضه واجي. عبد، لا، دير بالك، الرجال صاحب فضل علينا. لا لا، هذول ما يمشون نظامهم هيك. حسوني، لا تتدخل، الا اذا صارت ولي اتدخل، خاف يختلفون علينا. لك نواقيص، ما تستحون تطلعونا حراميه؟ لك نقص، انا اشرف منك. تعال لك، تعال. تعال تعال. هاي حتى ما تنساها طول عمرك. ابويا اشرف منك حتى تتعلم ما تجيب طاري يا بعد. اخ يمشي حسون. ابو قلت لك غطى وجهك، ايش صاير بيك؟ اخ لك بابا وقت شقه خابر عن مجده.